إلا هزيتي غادي يعجبو الحال. دير لها امتكالة هكاك. سميتو رياض. سالي رياض. رياض عذبناك معانا. Non بالعكس. سعيد، هذه هي مدام ساره. متشرفين. Enchantée. سعيد سعيد يلا نمشيو نتفرجوا في ال spectacle، راه غادي يبدا دابا. يلا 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 يلا. حبيبه ديالي، ماما ديالي. Oh, excusez-moi. Voilà, ça c'est pour vous. شكرا مدام ساره، الله يفيدهم عليك والفضل كيرجع ليك والمحسنين بحالك. شكرا بزاف. تبغي تشوفي معنا العرض؟ Oui, pourquoi pas. يلا غادي نمشي. Bye bye. جدتي جدتي احلي لي الباب انا ليلى. ازيدي يا بنيتي يا ليلى، راه الباب محلول. انت هنا وانا كنقلب عليك جداتي، ومال عويناتك حمرين جداتي؟ احياني يا بنيتي، بكثرة ما توحشتك بكيت عليك حتى حمارو عينيا. مسكينه جداتي، ومال ودنيك مجبدين جداتي؟ ايه يا بنيتي يا ليلى، بكثرة ما تسنيت نسمع خطيواتك طوال وليا وديناتي. ومال ظفارك طوال وموسخين جداتي؟ غير ناكل يا بنيتي ونغسلهم. ايوا قربي قربي لحدايا باش تقطعيهم ليا. غتعطينا الحلوة صافي. يلا سيري سيري. هاكي انا ديالك. يضرب شوية. ميرسي. البنات يلا نمشيو ناكلو حنا الحلوة. يلا. بقاو فيك هاد الوليدات ياك؟ C'est normal، ميمكنش تشوفهم ما تاثرش. عرفتي شحال من دري كيتلقى كل نهار بحال هكا؟ شحال؟ 25. واه كترمى بلا شفقة بلا رحمه. جاب الله بعدا كاينين الناس بحال مدام عزوز اللي كيتكلفوا بهم ياك. كتعتبرنا بحال ولادها، حنا كنشوفوها بحال منا. ما فهمتكش. كاين جلس. جلس. زعما انا والدراري اللي عايشين هنا. شحال كان عندكم من عاد جيتي؟ 11 عام. ما عمري ما نسخر الميمه. مدام عزوز كتسميو الميمه. انتي شنو هي قصتك؟ انا حياتي عادية، اش غنقول لك؟ قدام هاد الوليدات حياتي كتبان بحال un conte de fées، بحال Cendrillon. Cendrillon mais ماشي بنفس النهاية. مدام ساره وقيلا نجيب لك شي كويس داتاي برزطو. لا بلا ما تعذبي راسك، انا دابا غادي نمشي. عرفتي كان واحد الوليد عنده عامين تقريبا سميتو رياض، تحمق. ما كرهتش كون ربيتو ولكن ما زعمتش، خفتو ما يعاودش ليا داكشي اللي ضاع. صدق مسكين ما دبا معايا حتى هو. ساره ما بقيتش كنقدر نفهمك، وليتي كتزاباي ليا. اصلا انت فين ما كيجي شي واحد باش يدير معاك الولاد كتجري عليه، بلا ما نهضروا على هذاك الاخر اللي هرستي ليه النيف. هذاك الاخر عنده الزهر طاح فيا انا، ما كون كانت شي وحده اخرى والله تتهرسو كامل. هذاك اللي هضرتي ليا عليه ديال الخيرية سميتو سعيد ياك؟ Oui. كيعجبك ولا معمر لك العين؟ تفاهمنا. انت خاطرو ما خديتيش les coordonnées ديالو. ما عرفتش انايا علاش كديري بحال هكا. شفتي انا تجيني هاد الفرصة ونطير بها ما نزقلهاش. صاحبتي تمتعي، عيشي الحياة، نشطي مع راساتك. مالكي؟ ما بغيتش نصدم مرة واحدة اخرى. ما تخسري والو، جربي يا صاحبتي. نبقى نجرب ونبدل مسطي. هادي كتهضر على الرجالة بحال كتهضر على الصباب. الو oui. السلام. السلام. خديت نمرتك من عند الميمه. بغيت تهضر معايا على شي حاجة؟ جبت لك le reçu ديالك. شكرا. انتي دابا وليتي عضوة شرفيه في الجمعية. انت خدام في l'orphelinat؟ Bénévole، ولكن كنكتب. D'accord، شنو كتكتب؟ كنكتب des romans. Donc كاتب. كاتب. نقدر نعرف شي titre كتبتيه par exemple؟ Oui، ال roman ديالي الاخراني سميتو Un autre destin. Un autre destin ديال سعيد صبري. انت هو سعيد صبري. عجبك؟ عجبني. مني قريت الكتاب تاعك ما كنتش باغاه يسالي. غادي تكتب واحد اخر؟ لا، دابا كنكتب فيلم ديال السينما. Donc تتعجبك السينما تاهي؟ السينما اللي عتقاتني ملي كنت نعيش في الزنقة. باش ما نعش برا كنت ندخل نتفرج في الافلام بالليل، وقبل ما يسالي الفيلم كنتخبى تحت شي fauteuil حتى كتخوى la salle وكنعس مرتاح. ولكن قبل ما كنعس كنت نعاود نتخيل الافلام اللي تفرجت فيهم وكنبدل فيهم داكشي اللي ما عجبنيش، البداية النهاية. من تما بديت كنكتب des histoires في راسي. داكشي علاش بغيت ندير السينما. سلكتي راسك. وعائلتك ديك الساعة فين كانت؟ الوالد ملي ماتت ليا الوالدة الله يرحمها تزوج مع مرا اخرى، وهذيك المراة حلفت علينا انا ولا اختي واحد منا غادي يخرج. درت pile ou face. Pile ou face. Le pire هو انها ما وراتنيش واش ربحت ولا خسرت. دارت عندي وقالت لي سعيد ما عندكش الزهر برا. وانتي علاش حياتك ما كتسالاش بحال un conte de fées؟ انا في الحقيقة ملي كنت صغيرة ما كان خاصني حتى شي خير. لعبت، سافرت بزاف، قريت، من بعد خدمت وتزوجت. صافي تما فين سرات القصة ديالي. مجوجه؟ طلقنا. ومن بعد ما قديتش ننساه حيت خاني مع صاحبتي. ملي حصلتهم قالوا لي حقا درا بينا الشراب. هو دار كلشي باش نسمح ليه، لكن ما بغيتش نسمح ليه ولا نطلب منه الطلاق. الوقيته نيت عرفت راسي حامله، donc قلتها ليه، ولكن ما كانش عليا حيت تما فين زاد لصقني ومبغاش يفرقني. واحد النهار لقيت واقف عليا حدا الخدمة، المهم تزايدنا في الهضرة ويستقدر ملي طحت في كوما. مني فقت قالوا لي ال bébé ديالي مات. كانت عنده 7 شهور. C'est un conte de fées, ياك. خصنا نبدلو la fin. قالت لك ساره بلي كانت غتنتحر من بعد ما تفرقت مع راجلها. تعذبات مسكينه بزاف. ما نكذبش عليك، ملي قالت لنا باغا تتزوج انا تفاجأت، دماغي بدا كيحرقني، تخربق عليا كلشي، وليت كنهضر بوحدي. ماشي زعما ما تايقش بانك غادي تعيشها في سعادة وفرحه، لا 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 حاشا. سي نجيب، ماشي غير بنتك اللي محتاجه ليا، انا محتاج لبنتك، حيت حتى انا تعذبت مع مرتي الاولى. هادشي كله هضرنا عليه انا وسارة ولقينا راسنا مفاهمين. اي حاجة صعيبة ولا زوينة كنتعلموا منها. وعلى ما قالت لي ساره انت نيت بديتي من والو وتعذبتي في حياتك قبل ما توصل لهادشي اللي وصلتي ليه. اسيدي انا ما غادي نزيدكم الا الله يوفقكم، ولكن عندك تقول قدام نجاة بانني كنت خدام ouvrier في المعمل، راه ما ترضاش. كون هاني، غادي نبقى مع لاله نجاة في التقار، مع غادي تولي نسيبتي وجدات وليداتي ان شاء الله. بنتي ايوا شنو قال سي نجيب؟ ايوا المهم خاصك تعرف راه اللي قالوها اللي غادي تكون، الا قالوا لا غادي نطلبهم. قول لي ولدي سعيد، بعدا فكرتوا بعدا في السكنة ولا مازال؟ حنا كنقلبوا عليها وان شاء الله غادي نلقاو قريبا. نجاة خليهم في راحتهم، خليهم بعدا يفرحوا بزواجهم. وسيدي الا بغيتيهم يفرحوا حل ديك الفيلا ال secondaire وحدهم يسكنوا بيد ما لقاو. Sérieux؟ Bien sûr que c'est sérieux. ما لقاوش محسن ياك؟ اللي بغيتي. Merci maman، ماشي كنا غالطين فيها، كان كيسحابنا. كتعض ياك. لا عندك ما تخلاش، راه حنينه ما كتبغيش تبينها. ماما العضاضه. بلاتي مشيتي مشيتي قبل مني. كذاب en plus. انا كذاب، انا كذاب. دابا نوريك الكذاب اش تيقد، اش اللعب. انا كذاب. يلاه طيب قلت تغرقني. ويلي انت ستي فين؟ كنضحك معاك. ما تضحكش معايا، انا كنضحك معاك. كنضحك معاك يا ساره. ساره ويلي انت فين انتيا؟ ما وقع والو. كنت غير تنضحك معاك يا ساره، كنت غير تنضحك. سمحي لي. OK ساره، désolé. الله يسمح لي ما عرفتش اش تحس. الدنيا هانيه، الدنيا هانيه. صافي لاله ساره، ماماك في التليفون. الو oui ماما، لاباس الحمد لله، انتم بخير؟ ها هو معايا. سلم عليهم. يسلم عليكم. شنو دايرين اليوم؟ واش تعشوا معانا؟ لا اليوم لا، غادي نخرجوا غادي نخلصي العشاء حيت غشيتي يا الغشاشه. صافي ماشي مشكل، تندوز عندكم نشوفكم. معاك بابا؟ دوزي لي عافاك. ولا شنو قلت لك؟ هادشي كامل؟ لا ما تخلعش عليا، الدنيا هانيه. راه قلت لماما غندوز نشوفكم. صافي حتى انا، يلا بسلامه. خليتيني ما تبقاش تجيب لي ما دير الحس. راني حفيان. كيسلم عليك بابا. لاباس عليه؟ حلم بيا غرقت في la piscine. كتسطي عليا. وحق الله. عرفتي شنو؟ قولي لي ما يبقاش عيط كل ساعة ويرخف علينا واحد شوية. وليتي ديالي دابا، وليتي ديالي ديالي ديالي. شنو؟ شنو؟ لا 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 ماشي دابا، خاصني نخرج. علاش؟ ماشي هنايا. يلا نطلعوا الفوق. لا شنو ديري؟ بغيتيني لاله ساره؟ احتاجيتيني في شي حاجة؟ سوليه هو. شكرا. ندير لها بحال هكا وانا ندور انا نلقاه. شفت عنده هو انا نلقاه داير مسخوطه يا اختي، مسخوطه. انت رجعتي عاوتاني لفعالك. شتي انا ونكون في بلاصتك، هذاك الناقوس بعدا اول حاجة غادي يغبر ليه الشقف، الريدويات غادي ينزلوا غيهبطوا. كنفكر نرجع للخدمة. وراه خصك ترجعي لخدمتك ساره، دابا الزواج ديالك مزيان وسوف تنطلق الحياة السعيدة من جديد. Non mais sérieusement والله الا j'y pense، زعما je me sens prête. قداهم لك هاد سعيد، جابك في التمام يا الحبيبة. انت ما تجمعيش راسك؟ لا لا كيعجبني هكا مطلق، كيعجبني. كي جاك انت؟ على انت خليتي لي شي وقت فين نجمع راسي؟ من نهار خرجتي من داك الوزين كاع les tâches طاحوا عليا، فوقاش اختي غنجمع هاد الراس؟ ها كترفحتي على ظهري خلصي. ماشي مرحبا. تنعيط عليك. وكملي بعدا الحلوة، مخلصين مخلصين. اي كلها. يلا مشينا. شكرا. شكرا على وجهك. صافي غدا مع 8 ان شاء الله. واخا تصبحي على خير. تصبحي على خير. سعيد انا دخلت. سعيد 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 حيدي les écouteurs ما سمعتكش. غنبدل هاد ال fusible يلا. Surprise. العروسة والعريس. السلام. السلام عليكم، كي دايرة؟ الحمد لله، وانتوما؟ كلشي بخير، حتى انا لاباس. فين كنتي هاد العشية؟ توحشتك، خليتيني بوحدي. حتى انا توحشتك. كنتي عند والديك؟ علاش كتسول؟ لاباس عليهم؟ الحمد لله، كيسلموا عليك حيت عارفينك تتحمق عليهم. ولكن كيفاش عرفتيني كنت عندهم؟ حيت سمعتك كتهضري مع ماماك في التليفون. قلت كتكون طالق وديناتك، خاصني نحضي معاك. ودني بحال النمس. عادني علينا لواحد la réception دايرينها في دارهم. مزيان، لابس ال costume ديالي راني واجد. نشوف. اي هاي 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 هاي، كي جيتك كي جيتك كي جيتك كي جيتك كي جيتك كي جيتك. راه شمسه عجبتي. سدينك. علاش؟ قلت لك سدينك. علاش؟ سدينك. يلا شديري. شت. يلا حلها. واو ما والو. عجبتك؟ واو عجبتني هاد المكانة. راه شي بوسه، راه شي بوسه. شكرا شكرا. كنتيني بالبوسه بركة. ديالك زوين. بركة بركة بركة. ناقص ناقص. حيدي التاج حيدي التاج حيدي التاج حيدي التاج. سد ال rideau سد ال rideau والو سد ال rideau. واخا. الو الو، سعيد بغا يقتلني. شكون؟ ويلي فينك؟ واش كتسمعني هادي دابا؟ نجاة شنو وقع؟ اش كاين لك لابد؟ سعيد غادي يقتل ساره. اريد التليفون انا. الو الو نجيب، خليني نسمع شنو. الو نجيب، الو. والو ما كتجاوبش. Oui راني جاي. فين بنتي؟ حيد من قدامي. شنو واقع؟ فين ساره؟ ساره ساره مالي شنو كديروا هنا؟ ما تخلعينيش. ما وقع لك ولا بنتي؟ لا بابا شنو واقع؟ انت يا بنتي شنو واقع لك؟ معيط علينا في نص الليل، ياك لاباس؟ اش واقع؟ انا عيطت لكم امتى؟ هادي واحد نص ساعة. انا؟ انت وبلي مرة قلتي لي ماما عتقيني راه سعيد غادي يقتلني. انا باغي نقتلها. لا كنا ناعسين حنايا. نجيب عافاك دوي معاه راه غادا تسطيني. ارا بنتي ال portable ديالك، ارا ال portable ديالك. نعطيك ال portable؟ واخا انا نعطيك ال portable. نمشي نشوف انا ال fixe. النمرة ديالكم ما كايناش في ال journal d'appels. نجيب vérifie عافاك. نعلي الشيطان، والسعيد غادي يكذب علينا. يمكن شي واحد تفلى عليكم. زعما نكون عيط. نجيب اش بان؟ البنت كي خصها تعاود تشوف الطبيب. احمد حل، اجي نهضر معاك. اجي فين كنتي؟ فين كنت؟ غير هنايا. ماك ما سكتيش الكلب؟ الكلب ديما كيدير لي هاد المشاكل كلشي. كنهضر معاك السي ماشي مع الكلب. قول لي علاش نخلصك الا ما حديتيش ليا الدار بالليل؟ نجيك بصراحة سي سعيد، راسي ضرني بزاف وشربت واحد الفنيده والله ما عقلت على راسي تثبت تدق وكتعيط دابا. عرفتي شنو غدير؟ غنزيد لك واحد الفنيده وتمشي تنعس مع راسك بخير حتى لغدا في الصباح، وجمع حوايجك وبرا. ولكن سي سعيد ما كاين لا ولكن لا والو، برا ولا حسن غير بلاصيك على ما نلقى شي واحد. سي سعيد صباح الخير. صباح النور. لاباس كي داير؟ الله يبارك فيك سي سعيد. ساره قالت لك تمسحها؟ لا ما خرجتهاش من شحال هادي، غير خفت لا الغبرة تاكل شوية في الصباغه. الغبرة كتاكل الصباغه؟ راه كتبقى تدخل معاها وتتولي دير تقيبه صغيرة، ومن بعد ديك التقيبه ممكن تولي بزاف ديال التقابي، وممكن داكشي يولي بوراج كاع. تبارك الله عليك راك معلم. الله يبارك فيك. خويا رشيد بغيت نكلفك بواحد المهم. بانت لك بلي مدام ساره صحتها ماشي حتى الليل. بغيتك ترد ليها البال معايا. بغيتك تقول لي امتى كتخرج وفين وامتى كترجع للدار. بغيت نعرفها فينا هي باش الا وقع شي مشكل نكون مستعد. واخا سي سعيد. شكرا. هاك دير هادي في ال portable ديالك. لا انا مشارجي 5 دراهم. دخل هاد 100 درهم وبالباقي شري لك شي قهوة ولعب لك شي ورقة. ورقة؟ واخا سي سعيد يكون هاني. لا ساره غادي نديرها في عينيا. على الخدمة هادي. رشيد. الو سي سعيد. ها مدام ساره راه طلعت عند واحد ال psychologue. ها طبيب نفساني، طبيب نفساني سي سعيد. يلا Les somnambules هما ناس كيمكن لهم يديروا واحد المجموعة ديال الامورات اللي كيعيشوها في الحياة العادية وهما ناعسين. كيتمشاو، كيجلسوا، كيعوموا، وكيمكن يسوقوا حتى السيارات ديالهم. هي نقدر نعوم وما نفيقش واخا مسلمة ياك. وممكن تكوني انت اللي محيتي le journal من les appels ديال التليفون ديالك. قولي يا مدام، عندكم شي واحد في العائلة كيمشي في الليل وهو ناعس؟ لا. عندك شي معلومات على ال somnambulisme؟ هو هذاك اللي كيسميوه هنايا حمار الليل. تماما. Pardon. Pardon. شنو هو السبب؟ D'origine génétique, le stress, l'abus d'alcool, certains médicaments. انا ما كناخدش الدواء وما كناخدش l'alcool، donc يقدر يكون stress فعلا. هاد ليمات هادي ما كنخرجش، كنبقى جالسة غير في الدار حيت مازال ما رجعتش لخدمتي، مازال ما قديتش. ملي كيجي الليل كنلقى راسي ماشي عيانه باش نقدر ننعس، يقدر يكون donc stress. ولكن من عيطت الوالدية قلت لهم سعيد اللي قتلني، ما قلتش لهم حميد mon ex اللي قتلني. علاش؟ المرة الفايته اللي دازت مدام كنتي جيتي لعندي وقلتي لي بلي les hommes sont tous les mêmes. هذيك الساعة كنت مازال ما تعرفتش على سعيد، mais ما بقيتش كنفكر بنفس الطريقة. مني تعرفت على سعيد فهمت بان الرجالة ماشي كلهم بحال بحال. واش هادشي اللي فيا خطر؟ لا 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 لا، ما كاين لا خطر لا والو، ولكن خصك تاخذ الاحتياطات ديالك. ملي تدخل دارك سد عليك بالساروت. نجيب توصلني ولا ناخذ الشيفور؟ فين بالسلام؟ ويلي نسيتي ياك بنت خالتي ولدها عنده العرس هاد السيمانة وخصني ضروري نمشي نعاونها. هادشي اللي بقى لنا دابا حنايا العرس. على شنو وقع في السلامة؟ وهذيك البنت ما فكرتيش فيها؟ ديك البنت راه مع راجلها، ماشي ليلة وحده عيطت لينا بالليل وهي ناعسه ما عاقلاش غنديروا هاد القيامة كلها. لا هادي راه ماشي المرة الاولى، وانا ما بغيتش نقولها لك. واش بنتك ولا ماشي بنتك؟ ويلي نجيب، واش انت في الدنيا كلها اللي والد بنت؟ بنت وحده اللي عندي، ما غاديش انا نبقى غافل حتى تمشي ليا من بين يدي. خلاص انا نجيب n'en fais pas un drame. واش نسيتي شنو داز عليها؟ انت كل ليلة كدوزيها في ال clinique تبكي وتشكي. شحال مرة قلتي لي البنت الا خرجت بعقلها ما نقولوها لحد. نجاة ديها في بنتك. واخا سيتي، on en reparlera tout à l'heure. Maintenant il faut que je file. La forme psychique, physique, ال moral، كلشي top. اليوغا كتعاوني حتى في الخدمة. وزن الفراشة، شوفي القوة ديال العود. ما تضحكونيش معكم البنات، انا ماشي غير انت اللي ناشطة مع راساتك. ضروري. قريت الرواية ديالك جوج ديال المرات. ايوا كي جاتك؟ مملة شوية، ثقيلة، La dramaturgie في les personnages مازال خصها تزيد تخدم. واش فهمتي بعدا داكشي اللي قريتي ولا غير كتهضري؟ Bien sûr فهمت. شتي الرواية ديالك زوينة بزاف، كل كلمة فيها كترميك لوحده اخرى. L'univers c'est vraiment exceptionnel, à la fois romantique, profond. Bravo. ايوا شكرا. عندي غير ملاحظة وحده. ال personnage اللي حطيتي ديال المراة جاني شوية درتي حطيتي بحال شي وحش، وهي كت dominer الراجل، والاحداث حتى هما normalement هما كيتحكموا في les personnages. دابا هنا كنشوف بان ال personnages هما اللي كيجروا عندهم الاحداث. ما عرفتش واش هادشي صحيح ولا لا. وجهه النظر ديالي انا بطبيعة الحال كتبقى انت تعرف احسن مني. ما عندي ما نقول، التعليق ديالك في المستوى، واخا ما متفقش مع شي حويجات قلتيهم. شكرا. الوحش اللي كتهضر عليه c'est ton ex؟ لا mon ex قصة اخرى. سعيد دابا يا السيناريو اللي كتكتب انت الا كان عنده نفس القيمة ديال الرواية اللي قريت؟ ايوا j'espère. بطبيعة الحال غادي تكون، ما عنديش شك. ولا كان بصح هادشي انا مستعدة البيه ديالي ناخذو من دابا، ولا تكرم المخرج الكبير ديالنا وفتح لينا قلبه وعطف علينا وعطاني الدور ديال البطولة، غنلعب معاك gratis. انت تعرفي تمثلي؟ Bien sûr كنعرف نمثل، مستعدة ندير دابا مشهد c'est hors casting، حيت انا كنلعب بلا ما ندوز casting. شنو الموضوع ديال السيناريو ديالك؟ ما قال لي انا بغيت يقول لك. المخرج اللي هو انا كيقول باللي غنعطيك الدور ديال ساره. ساره اللي في الفيلم. شاري على الفيلم كيهضر عليا؟ الفيلم تيهضر عليك، عليا، على كلشي. انايا؟ حتى انتيا، ولكن ما نقدرش نقول لك la fin. Je respecte professionnel. شنو سميت ال document؟ اش ديري؟ بغيت نقرا. بلاتي عافاك. كيفاش لا؟ عافاك ساره، غير نسالي ونعطيك انت تقراي الاولى، صافي؟ Sûr. عافاك عافاك ساره، عافاك s'il te plaît. Ciao, bye bye. فين مشيتي؟ هدى الشال ديالك. ميرسي. سلامة. سلام عليك. زوين هاد ال morceau ديال من؟ C'est de l'impro. هاك c'est magnésium باش تنعسي مزيان. ميرسي. انت ما تاخذش؟ لا لا غنخدم شوية هاد الليلة. عيطات ماماك. قلت لها بلي فرعت ليا راسي. كتفلى. قلت لها بلي tu vas mieux وبلي غدا وكتزياني وكنحماق عليك. هادشي كامل قلتيه لها؟ ما كتحشمش؟ يلا بسلامة. السلام. السلام. غير بقى انا غنجلس قدام. اليوم l'usine. L'usine؟ دابا نوبتي انا غادي نمشي نسافر باش نرتاح شي شوية. و tu mérites، ولكن انت على سبه ياك؟ ولا لا، mais على سبه. يلا تهبطي معايا لتحت باش ال personnel يشوفك ويعرفوك راك رجعتي. يلا ماشي. الو. سارة، ردي بالك مع هدى، تقدر تدور ليك براجلك، حطي جنابك مزيان. الو الو، يلا سارة، ماما كتسلم عليك بزاف وقالت لك على سلامتك، وهاد البوسه الكبيرة هي اللي مصيفطاها لك، قالت لك توحشاتك بزاف، راكي عارفه خالتك mais كطيح عليها الحنان، داكشي كيبدا كيتدفق. سلامتك الله ساره. السلام. اهلا علي. على سلامتك لاله ساره. كي داير الامور؟ هذا مزيان الحمد لله. اي والله يعاون. الو. شفتك فرحانة مع راساتك. شكون معايا؟ مازال طمعت ولدي. لا غتقول لي شكون معايا بعدا. لا ما بغيتش نسمع. الو سارة، ça va؟ لا ça va pas. شي واحد مصباح وكيعيط عليا تابعني حتى لهنا، ما عرفتش شكون. شكون؟ حميد؟ يقدر يكون حميد، يقدر يكون هو. عندك الحق. سارة calme-toi، شوفيها شوفيها. عاوتاني رجع. سارة هو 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 هو. اجي فين غادا سارة؟ اوقفي بلاتي سارة. Chérie، سارة سارة سارة، مالكي؟ شنو وقع؟ كنا جايين واحد الوقيته وهي تبدا تغوت واحد شوية، وهي تبدا تدخل وتخرج في الهضرة، وشوية تشد هنا وبدات تتنفس، هي تخنقات صافي واحد شوية. سارة أنا معك. سارة، يا ربي تشافيها يا رب. نجاة، نخرج ونخليوها ترتاح شوية. واخا. شكون دابا هذا اللي داير لبنتي هاد المشاكل؟ على حسب ما قالت لي هدى c'est son ex-mari اللي هضر معاه في التليفون. هذا مازال ما نساها وكيهددها باش ينغص عليها حياتها. هادشي بان ليا. هضرت مع واحد صاحبي في البوليس كيدير المجهود باش يتاكد واش هو ولا ماشي هو اللي كيهددها في التليفون. و déclaré تي؟ مازال. صباح الخير أمينة. صباح الخير. القهوة واجدة؟ واجدة. قولي يا هدى عيطات ليا؟ عيطات وجاوبها سي سعيد. وجات مني ما كنتش هنايا؟ لا، الا جات منين صيفطني سي سعيد نجيب الحوايج من الصبان. ديك العساس اللي كيمشي يجيبهم. العساس جرى عليه سي سعيد لالا، ولا نسيتي؟ فين هو سعيد دابا؟ في la piscine. سمحي لي خديتك من الوقت ديالك، عيطت لك انت حيت ما لقيتش مع من نهضر. حتى انا ملي دويتي معايا حسيت بك ماشي هي هذيك. هاجي معايا. سعيد بغيت نعرفو كيفاش كان داير ملي كان صغير، من يلاه جابوه لعندك لهنايا. سعيد النهار اللي جا عندنا كان بحالو بحال الدراري ديال الزنقة، كانت عزيزه عليه مدابزه بزاف. Il était violent. عاني وسكتي دوزها علينا مزيان، ولكن مع الوقت انضبط، بمعنى اصح دخل سوق راسو مزيان وتعاوننا معاه تاخد الباك ديالو، ومن بعد عاونونا محسنين عليه وصيفطناه لبرا وقرا، الحمد لله ما حشمناش، جاب شهادة مزيانه. سارة سعيد كيخونني يا مدام عزوز. شنو؟ سعيد كيخونك؟ وقيل المشكل مني. لا، الاول خاني مع صاحبتي، هذا تا هو مع واحد اخر من العائلة. يقدر يكون المشكل مني حتى شي واحد ما تيقولها ليا. وموا سعيد كنت بغيت ندير معاه وليدات، يلاه بديت. بغيت نكبر مع عائلة، بليس هو كان عارف، عاودت ليه القصة كاملة. علاش كتوقع ليا غير انا؟ ولكن هذيك كانت صاحبتي، هذه تا هي من العائلة. زعما الناس القراب مني هما اللي كيبغيو يقصحوني. علاش؟ غتكون فيا شي حاجة في شكل لا. شوفي بلا ما تعصبي، كل مشكل عنده الحل ديالو. وسعيد انا غنهضر معاه. لا ما تهضريش معاه. علاش؟ خصني نهضر معاه، خصني نهضر معاه باش حتى الا كانت شي وحده لعبه له بعقلو انا غنجبد ليه ودنيه مزيان، غيكوني هانيه من هاد الناحية. بنتي سمعتيني؟ دابا تهدني وما يكون غير الخير ان شاء الله. صافي؟ قال لي واحد السيدة لاله ساره، قال لك هاد البلاصة كاملة قال لك كانوا فيها ال ferme ديال الشفرجان ديال l'avocat، قال لك تبارك الله كان الخير، قال لك كان عندهم شي avocat قد الراس ديال دري صغير، قال لك تيبقاو ياكلوا فيها فاميله. خديتي الدواء ديالك؟ غبرات علينا هدى، شحال هادي ما شفناها. لا شتا. امتى شتا؟ في داركم والبارح. ها؟ علاش ما قلتهاش ليا؟ كنت مشغول مع الخدمة. ساره l'éditeur عيط ليا قال لي بلي mon roman غادي يترجم ب l'anglais. كي جيتك l'anglais؟ غادي نتلاقاه في طنجه باش نهضروا على ال contrat ونسينيو. علاش ماشي هو اللي فيه؟ قلتها ليه ما يمكنش ليه. شحال د الوقت غتبقى تما؟ يومين 3 ايام. كلها؟ وشنو؟ ما يمكنش. كيفاش ما يمكنش؟ راه الخدمة هادي. وانا تخليني انا بوحدي ما نمشيش معاك؟ الا جيتي معايا ما نقدرش نبقى معاك اصاحبي، غنكون خدام. قولي لماماك تجي تبات معاك، ما بغيتيش تبقاي بوحدك. غتمشي معاك هدى؟ جيب هدى الهضرة. كنقول لك انا ال roman ديالي غادي يترجم ب l'anglais وانت كتقول لي هدى. الحماق هذا. عاود ما تفرحي. البوليس. عيطت لينا وقلتي قتلتي راجلك. اشنو ما عقلتيش؟ لا ما عقلتش. اجي معايا سي سعيد. معلوم. واش هادشي كيوقع على ديما؟ كيفاش كتفيق بالليل كدير شي حوايج وفي الاخر ما تعقلش عليهم؟ داكشي اللي قلت لك الشاف. مدام، الوشايه الكاذبة وازعاج الشرطة والعقوبة ديالها ماشي سهلة، والبوليس ماشي شغلهم تكوني واعية ولا ماشي واعية ملي كتصلي. ماشي الخاطر، اسمح لي. غادي ندوزو هاد المرة، ما نبغيش تعاود. شكرا. نتوما ما عارفينش التماره فاش كنبقاو في النهار، ما تزيدوناش الخدمة الخاويه في الليل. يلا سي سعيد، انت راك راجلها ومسؤول عليها، يعني راك تقدر تحاسب. رد لها البال. كون هاني. سمحوا لنا على الازعاج. ما فهمتش. مبقيتش عارف شنو خصني ندير، شنو غنقول ليها. تلفت. سعيد، سارة راه عاودات ليا كلشي. مزيان تعاود ليك باش تخوي اللي في قلبها. شوف اولدي، بلا ما نكذبوا على بعضياتنا، بلا ما نخبيو، بلا ما والو. قول لي، كنضرب شي ضريبات على سارة؟ كيفاش؟ بمعنى اخر كتخرج مع شي مرة من غير ساره؟ شكون هاد المراة؟ اش عاودت لك ساره؟ بان لي عاودت ليا كتخرج مع شي وحده من عائلتها. زعما كتشك فيا انا وهدى، داكشي علاش كتسولني ديما عليها. حلف ليا بالله سعيد والطعيمه اللي مشاركين انا وياك بلي ما عمرك ما شفتي شي مرة من غير مراتك. الله يهديك الميمه، واش ربيتيني على الكذوب؟ ساره كنبغيها، بغيت ندير حياتي معاها، مبقيتش كنتخيل راسي مع شي واحد اخر. ساره راه مراتك ولدي، حن عليها، عطف عليها شوية. راه ما كاينش اللي كيخرج على المراة ويحمقها ويجننها ويخرجها على طاقتها من غير الخيانة ديال الراجل. سير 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 ضرب شي تسافيره انت وياها الراس في الراس، وحلوا مشاكلكم بالتي هي احسن. الشهيوه بغيت نصايبها لك بيديا. J'adore la sardine. كون كنتي يا بنتي كتاكليها غير النوبة في السيمانة كون كاع ما يدور بك stress. عرفتي ملي كنتي صغيرة ما عمر la sardine خطات الطبلة ديالي، كي درت الدجاج، كي درت الرفيسه، كي درت اللحم. هانتي ماماك باين عليها شي stress وبقيت تبقى في عينك. Regarde-moi ça. سارة جيت تشوفي التوب اللي جاني. يلا هاجي. زوين اللون. والله ما يمسو شي حد من غيرك. C'est joli ياك. سارة شنو هو هاد الشعر؟ شتو كله مقرد وحالته، ما بقاوش لي دي زعما يديروا un masque و des soins. ها ماما بابا حتى انتي كان كيخليك بوحدك في الاول؟ ايه، ولكن غير تزاديتي على عفريته ما بقاش كيخوي الدار، خارجين بجوج داخلين بجوج. سارة أنا اللي بالغرام قلبي مجروح، يا لالا والهوى منه فاني ما وجدت راحة، أنا شعباني نبات جروح النوح سيدي. Amusez-vous bien, à tout à l'heure, ça fait. لا والو، كنت كنهضر في التليفون وصافي. Ça va toi؟ تشربي شي كاس ديال اتاي؟ Salut خالتي الزوينة، عطيك غير واحد برستو ياك؟ برست ça va الحمد لله. كي دايرين؟ ياك ما تعطلت عليكم بحال داكشي. فين الحلقة ديال ساره؟ اجي معايا. الحفلة الماجيه بغيتها تكون اسبوع، بغيت نحضر لوليداتكم قبل ما نموت، ولا لا؟ حتى حنا هادشي اللي بغينا ياك ساره. ما كنشوفها كتوصيني عليك باش نتهلا فيك. شنو ما بغيتينيش نوصيك عليها؟ الا ما وصيتك عليها على من نوصيك؟ كاينه. ايوا خصك تهلا فيها. كنتهلا فيها. شكون يتهلا فيا انا؟ باباك وماماك. اخباركم غادي نلعب البطولة في الفيلم ديال سعيد. Ah bon ساره عجبني في ال casting. يا مبروك. هدى اجي نهضر معاك واحد شوية. دابا اني جاية. يا ساره من الحوالي ما عجبتنيش هاد الليلة بتاتا. سعيد غنعاود عاوتاني نبدا اللويل في الودن تاعك. طالتيها لك يا محبوبي، خافي من الله واش الحبيب يدوز حبيبو يرجع ليه طليب. انا لالا شنو بغيتي؟ سعيد ما تعاوديش تقربي ليه، ودارنا ما تعاوديش تحطي فيها رجليك. شنو هو؟ ما حشمتيش؟ ما بقيتش فيك هدى. شنو قلتي ليا؟ الديب ما كدارش بيه جوج المرات. ساره اش كتخربقي؟ المرة الجاية ملي تدخلي على الرجالة لبيتهم قبل ما تخرجي ما تنسايش تجمعي حوايجك. مال هذا؟ شوفيه. ايه شفتو. شميه. ساره مال هذا؟ كتدخلي تخرجي في الهضرة، مال هذا؟ شفتو شميتو شنو مالكي؟ هادشي كامل داير عليه التمثيل. شنو التمثيل؟ اش كتقولي؟ غادي تعاودي تقربي ليه مرة واحدة اخرى، هادشي كامل غادي نوصلو للعائلة، سمعتيه؟ هاد الهضرة هادي ما تعاودش معاك، دارنا ما تعاوديش تحطي فيها رجليك. إيه الهضرة اللي ما تعاودش هي اللي غادي نقول لك انا دابا، سمعتيني؟ ماشي حيت شاده لك الخاطر وجالسه كنتهلا فيك وندير لك الكلون تقولي دايرة حويط قصير، غادي نقدر نقزو فوقاش ما بغيت. واش سطيتي ولا مالك؟ ما اش كتخربقي؟ شكون دالك في هاد سعيد؟ اخر بعدا مرة تهضري معايا بحال شي بنت الزنقة، ما نسمحش لك تهضري معايا بحال شي بنت الزنقة، والله حتى ندمك ساره. وانتيا ما عندكش الثقة في راسك، هادشي اللي داير لك المشكل، سمعتيني؟ ولا كنتي مرا بحال لياتك اجي خرجي معايا للطوموبيل باش تشوفي الشال ديالي فين محطوط. هادي مالها؟ اش كاين؟ هدى ما رايتي لا من والديك لا من هدى لا مني انا لا من تحت، بقيتي كتغوتي تماك بحال شي حمقى. فعاود ما تجي تهضري معايا انا الاول باش نقول لك شنو كاين معاك الفولار. انت كيعجبك ال scandale. دابا نتايا كون لقيتي هنايا شي كرافطه تاع صاحبك ما كانش غادي تحماق، غادي يخرج لك العقل. كوني خدمي داك العقل ديالك شوية باش تفهمي شنو كاين. دابا هاد الفولار قولي لي، ياك انت اللي شريتيه؟ ياك انا انت اللي شريتيه. كنا انا وياك في المول، عجبك واحد الفولار شريتيه ورجعتي شريتي واحد اخر لهدى cadeau. ما كاين والو من هاد الشيء. دابا انا كنقول لك شي حاجة ما كايناش، انا كنتخايل، انا مسطي. هادشي ما كاينش، الفولار ما شفتو ما شريتو، واش بغيتي تسطيني؟ الفولار شريتي جوج منو ونسيتي. واش بغيت تحمقني؟ غادي نمشي حتى للمول وغادي ندخل معاك وغنشري فولار وغنجي للدار وغننسى. ومن عيطتي لوالديك في 2 الليل عقلتي؟ والبوليس شكون اللي عيط ليه، انا ولا انتيا؟ نسيتي. Thank you. C'était super. المرة الجاية نمشيو ensemble، غير يعجبكم والله، بحال ال camping. اي واش غديري؟ De façon c'est l'éditeur هو اللي حرم علينا، mais c'est pas grave. مع جا هنايا كان خاصو يشوفو على قبل الخدمة. Ouais شوفي ماما، خاصني نقطع حيت دايرة واحد الماسك خاصني نحيدو، غادي يكرم ليا في وجهي، و en plus دايرة مع سعيد غنخرج نتعشاو بالليل. Ben oui خصني نوجد راسي. يلا يلا تا انا بسلامه. الو oui ماما، سمحي لي فيقتك. لا مازال ما دخلش. تخلعت عليه، راك عارفه الليل هذا والطريق خايبة. واخا. يلا تصبحي على خير. Oui سعاد، ça va؟ لا ما عرف. واخا ne coupe pas. سارة سارة، هادي خالتك سعاد كتسول على هدى واش بيتها هنا. لا علاش؟ مهولين عليها ما عرفوها فين مشات. Oui سعاد، لا ما بيتهاش هنا. نعطيك استرفاج تجي عيطي عليه باش ما نبقاش مهوله. Bye. لا ساره، غادي لقيتها تما. جا من هاد المكان. جا سعيد شنو كدير تما؟ الو الو، الو سعيد. الو. النجوم، الليل، الرمل، ما تفكش على العسل الاول اللي دوزتي مع ton ex. ما عليناش، ديري واحد الطلة على الجردة. السلامة. لا ما تمسيش، غنعيطو لباباك. سعيد سيدي. المرة اللي فاتت مدام ساره عيطت علينا في الليل وملي جينا قلتي ما عقلتيش بانك عيطتي، قلنا ما كاين باس ودوزناها. هاد المرة bien sûr غتقولوا لي بانك ما كتعرفيش هاد الناس اللي كيتصلوا بك بالتليفون، ياك؟ قلتي لي شكيتي بشي حاجة كاينه في الجرده، c'est ça؟ اجي معايا عافاك وريني فين كاينه بالضبط. شوف لقينا واحد الجثة. جلسوا هنا. سارة جلسي، سارة جلسي. سارة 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 سارة. قتلته بابا، قتلته. لا جيبي لي دوك الثلاثة اللي هنا. تعرفوها؟ سعيد فين هي؟ عافاك اسيدي. اجي لهنا. واش شفتوها؟ ما شفناهاش، visite interdite ما شفتيش. علاش ملي ساره عيطات في التليفون ما جاوبتيش؟ جاوبتها وشديت الطريق. ايوا وعيطات لي ثاني قالت لي راه ماما كاينه معايا غير رجع لطنجه. واش ما شفتوهاش ولا شنو؟ قالت visite interdite. اش visite interdite؟ راه مرتي هذه. اسمح لي السي عافاك نشوف مرتي، خليني نشوف. صافي صافي صافي، هادشي ما يمكنش، هادشي ما يمكنش، ما يمكنش. كيفاش ما يمكنش؟ كيفاش ما يمكن؟ فيه كلشي ضدها، ها؟ البصمات، الشهادة ديال الشيفور، كلشي كاع كلشي ضد بنتي. ساره ما تقدرش دير كلشي ضدها قلت لك. علاش ما قلتيش ليا؟ علاش ما قلتيش ليا بانها اتصلت بالبوليس بالليل؟ علاش ما قلتيهاش؟ ما بغيتش نزيد لك هم على هم، داكشي علاش. بارك الله فيك. الله يحفظك الله يحفظك، راه ساره ما غديرش هادشي. بنتي ماشي الخطرة. ما تبقاش تقول منها ماشي خطره، البوليس ما كيعرف ما خطره ولا ماشي خطره، داكشي اللي كاين البوليس كاع. الله يخليك، بغينا نشوفوا بنتنا قالوا لنا ممنوع. هادشي راه ماشي معقول. غير تهنى السي نجيب، بنتكم راه مقابلينها مزيان هنا في ال clinique، ولكن راه حتى شي واحد ما عنده الحق يدخل يشوفها قبل ما نساليو l'enquête. واش بنتي غتبقى في ديك الحالة بوحديتها في البيت وانا ما غنبقى في ال couloir هنا ونخليها؟ C'est pas possible. مدام، بنتكم راه تحت عينينا، غير خليونا عافاك نكملو خدمتنا. قول لي يا سي سعيد، واحد القضية فلتة ليا. هدى normalement كانت مخاصمة منوضاها مع ساره، علاش جات عندها الدار؟ ساره ندمات على داكشي اللي دارت مع هدى، دخلت بيناتهم باش نصالحهم. Ça marche؟ عيطت لهدى قالت لي غندوز نشوف ساره، ما عرفتش شنو وقع. ولكن ما كنتيش ديك الليلة في الدار. Oui، كنتي في طنجه. سي نجيب، مدام، واحد الدقيقة عافاك. سارة، اش ديري هنا؟ اسمح لي فيقتك، توحشتك. كي خرجتي من ال clinique؟ هما اللي خرجوني حيت وليت لاباس. مزيان مزيان. ما بقاوش شاكين فيا انايا ولا شاكين في واحد اخر. Ils ont trouvé une autre piste. شاكين في من؟ ما عرفتش. فرحان تشوفني؟ لا فرحان، فرحان بزاف. حتى انا توحشتك. ياك ما انت كنتي شاك فيا؟ لا لا، ما ديش عليا الليل كامل وانا خدام في السيناريو، داكشي علاش. بغيت نقول لك واحد الحاجة. شنو؟ السيناريو ديالك. قلت لك ما تقيش ليا l'ordinateur ديالي. ما تعصبش، قريتو زوين، ما عندي ما نتسالك، ولكن شي حوايج خاصهم يتبدلوا. شي حوايج خاصهم يتبدلوا؟ حتى واحد ما عنده الحق يقول لي شنو غنبدل في السيناريو ديالي، حتى واحد ما غيقول لي شنو غنكتب ولا نزيد ولا نقص، فهمتيني؟ ساره درتها غادي تنتحر. ولكن الشخصية ديالها ما يمكنش لها. ساره الشخصية ديالها انا اللي اخترعتها، فهمتيني؟ شي كله مكتوب. هدى قتلتيها ودفنتها عندنا في الجرده. قتلتها حيت ساره كتغير من هدى، قتلتها حيت سعيد كيبغي ساره. شي كلشي مبني على les détails، والقصه غتكمل. غنقتلك، غنقتل ساره. واو، شنو؟ سعيد قتل هدى حيت كيبغي ساره، ولكن علاش بغيتي تقتلني انايا في الاخر؟ شوف هاد النهاية خايبة، غادي ندير واحد الحاجة غنبدلوها، غنلعبو pile ou face. باش لي هاد اللعبة، ما تلعبيش لي هادشي. Pile ou face، pile غنديرو النهاية ديالك، face غنختار انا النهاية. خسرتي يا ولدي. قلت لك ما تبدينيش، قلت لك ما تبدينيش مع pile ou face، قلت لك ما تبدينيش مع pile ou face. طلقنا طلقنا شنو نوض. انت خاصك تداوى، انت مريض. ما فهمتش انا، كتكتب قصة وباغي تطبقها في الواقع. قتلتي هدى باغي تقتل مراتك ساره. ما قتلتهاش. باغي تقتل مراتك ساره. قتلتي هدى قلت لك. ما قتلتهاش، ما قتلتهاش، طلقوا مني. شنو بغيتينا نطيقو l'histoire ديال طنجة؟ انا غادي نقول لك اشنو وقع في طنجة. انت فعلا مشيتي لطنجة وخديتي لوطيل، ولكن رجعتي في نفس النهار للرباط، قتلتي هدى وعاود رجعتي لطنجة، بتي في لوطيل، وفي الصباح سنيتي ال contrat ديالك، و bien sûr كاع الناس شافوك وشهدوا عليك بانك راه كنتي غير في طنجة. واعر شي حاجة اللي ما ضربتيش ليها الحساب، نسيتيها، ما رديتيش لها البال. Caméra de surveillance. شدات كتشرب قهوة في station في l'autoroute مع 2:15 في نفس الوقت اللي قلتي لي راك كنتي في طنجه. واخا هاد القصة هادي غادي تكتبها في الحبس. ديو دوك les appels anonymes اللي كانوا تيجيو لمدام ساره، ماشي السي سعيد اللي كان تيدوزهم ياك؟ والله استاذ انا ما ليا شي حاجة في هادشي. السي سعيد هو اللي قال لي نبقى نتصل بلاله ساره باش نخلعها، باش عرفتوني انا. لا ما عرفناكش، وحتى les empreintes اللي لقينا فوق المونيكا اللي عامرة دم تا هما ما عرفناهمش. دم؟ والله ما كنت عارف هدى مدفونة في الجرده. غادي تمشي معنا للكوميساريه باش تعرف كلشي، واخا؟ الله يرحم لك الوالدين يا استاذ. لمك غادي تتحرك نوريك يا استاذ. Mm-hmm.